بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. بسم الله. نبلش إن شاء الله اليوم بالمحاضرة الثانية من محاضرات الأبدومن. بسم الله. نبلش بالاستومك. منطقة الأبدومن طبعا مقسومة ل9 أقسام. regions of the abdominal area 9 regions. بلش بالرايت hypochondriac region, epigastric region, left hypochondriac region, right lumbar region, umbilical region, left lumbar region, right iliac region, hypogastric region, left iliac region. خذناها بالترم هاي المناطق. طبعا الخطوط الأفقية اللي تقسمهم السبكوستال بلين والانترتيوبركلار بلين. position of the stomach جاية في هاي المناطق: الليفت hypochondriac region والابيجاستريك region والامبلايكال region، والشيب تبعها J-shaped. الشيب والبوزيشن شكلها وموقعها of the stomach are variable، متغير، يعني مش كل الناس نفسه، متغير كمان في جسم الإنسان نفسه كمان يتغير يعني. والسايز تبعها its mean capacity is 1.5 to 2 liters in adults. The stomach has two opening: cardiac opening and biliary opening. الكاردياك opening هي physiological sphincter، يعني في اتجاهين physiological. ممكن يجي الأكل من تحت من الفم للمعدة، ممكن يطلع من المعدة للفم في اتجاهين متعاكسين، مسربين يعني. أما البيلوريك هي anatomical sphincter، فقط في اتجاه واحد، مسرب واحد، من البادي من المعدة للأمعاء، مستحيل تطلع من أمعاء للمعدة. وفيها كمان two borders، lesser curvature و greater curvature. فيها two surface، anterior surface and posterior surface الخلفي. 3 parts: الفندس اللي هو dilated part above the cardiac opening، والبادي اللي هي تيجي between the fundus and the biliary، والبيلوريك اللي هي متكونة من 3 أجزاء: biliaric antrium اللي هي هاي تقريبا، والبيلوريك canal، والبيلوريك sphincter. بعدين طبعا يجي الديودينم. if the cardiac opening is an anatomical sphincter، لو كانت الكاردياك anatomical يعني فقط في اتجاه واحد من الفم للمعدة، ما راح يكون في إشي اسمه استفراغ، لأنه ما راح يطلع من المعدة للفم. Parts of the stomach: fundus, it's the dilated part above the level of the cardiac opening. Body between the fundus and pylorus. Pyloric part it is subdivided into 3 parts: pyloric antrum, it's the proximal dilated part; pyloric canal, it's the middle constricted part; pyloric sphincter is the distal part. It's characterized by pre-pyloric vein اللي هو الفين اوف مايو، ايوه، اللي بيربط بين الرايت gastric vein and right gastroepiploic vein. كمان ميزتها الثانية انها hard in feeling by thickness of the pyloric sphincter. relation للستومك يجي حواليها الليفر والسبلين والبانكرياس والليسر كيرفتشر والجريتر كيرفتشر. الليسر كيرفتشر بيها right and left gastric vessels نفس ما هناخذ بالمحاضرة الجاي، والجريتر كيرفتشر فيها right and left gastroepiploic vessels في الجريتر اومنتوم، وهاي في الليسر اومنتوم. والجول بلادر اللي عند بالليفر، left colic flexure. الاستومك بيد متكونة من 9 مناطق: left crus with the diaphragm فيه left crus و right crus، بس من ضمن stomach bed بس left crus، كل شي فيها left يعني stomach bed. left suprarenal gland، left kidney، left crus with the diaphragm، splenic artery، الأشياء اللي جاية في المنطقة اليسرى، منطقة الشمال من الجسم مش من اليمين. splenic artery، البانكرياس، transverse colon والleft colic flexure، بس الدكتور مش حاطه. 3 parts of the small intestine فيها 3 parts: duodenum اللي هي تيجي بعد البيلوريك سفنكتر دغري، هاي البيلوريك سفنكتر تيجي بعدها دغري الديودينم، بعد الديودينم الجيجينم، بعد الجيجينم الإليم.
هاي الأشياء فيسيو، فما أتوقع يعني يجيبها الدكتور، بس اقرأوها على الاحتياط. الميديان بلان اللي هي تقسم الجسم لقسمين. طبعا هاي الديدنم متكون من 4 parts. first part 5 سنتيمتر 2 inches، جاي تقريبا horizontal، وعيمين الميديان بلان بإنش واحد. بعدين يجي في عنده superior duodenal flexure اللي هي هيك الانحناء. بعدين يجي السكند بارت 7.5 سنتيمتر 3 إنش descending بارت، هو يصل من الفقرة الأولى للفقرة الثالثة. بعدين يجي الثيرد بارت، بين الثيرد والسكند بارت في الانفيريور duodenal flexure الانحناء السفلي، وبين الفيرست والسكند في السوبيريور duodenal flexure الانحناء العلوي. الثيرد بارت 10 سنتيمتر 4 إنشز، جاي هوريزونتال كمان، وعلى يسار سبكوستال بلين يعني يروح على يسار. بعدين الفورث بارت اللي هو الاسندنج 2.5 سنتيمتر يعني 1 إنش، ترانسبيلوريك بلين بيمر بالفقرة الأولى، مهم هذا يعني ركزوا عليه. السيرفس اناتومي first part 2 inches horizontal نفس ما قلنا on the transpyloric plane 1 inch to the right of the median plane. Second part 3 inches vertical downward to the subcostal plane. Third part 4 inches horizontal to the left on the subcostal plane. وال fourth part 1 inch upward for a point opposite L2، يطلع من L3 لل L2. first part كمان معروف بالsuperior part اللي هو أعلى جزء. بعدين يجي second part descending part، third part inferior or horizontal part، وال fourth part ascending part. وهذا البنكرياس. طبعا البنكرياس يتكون من 4 مناطق، النك والبادي عفوا التيل والبادي والنك والهيد. هاي التيل وهاي البادي وهاي النك وهاي الهيد، واخر شيء الانسينيتد بروسيس اخر واحد. هاي الدودنم كمان هاي coronal section first part هي second part والthird part والfourth part. small and large intestine هاي large intestine، هاي small intestine تبدأ من دودنم جيجنم آخر شيء الإليم، والlarge intestine تبدأ من الإليوسيكال junction هاي اللي بين الإليم والسيكم عن طريق بعدين يبدأ سيكم transverse ascending colon transverse colon descending colon sigmoidal colon rectum والانس في الابندكس زائد الدودية. الجيجنم اللينث تبعها هي البروكسيمال 2/5 يعني هي الخمسين الأولانيات. أما الإليم distal 3/5 ثلاث أخماس الأخرانيات الأخيرات. واليومن تبع الجيجنم جاي وايد، بينما اليومن تبع الإليم جاي نارو. الفاسكولاريتي more vascular في الجيجنم وليس vascular في الإليم. الفيلاي تقريبا الفيلاي والمايكروفيلاي كل ما نزلنا لتحت بتقل، فكل ما نزلنا تحت يعني عن طريق الجسم الأعضاء الجسم بتقل الفيلاي، فبتكون فوق في الجيجنم more and large، بينما في الإليم less and small. الميكوزا thick filled as double layer، أما هانا thin filled as single layer. البيرس باتشز اللي هي الاسم الثاني المالت اللي هي ميكوزا associated lymphatic tissue اللي أخذناها بالهستو، في الجيجنم مش موجودة absent، بينما في الإليم mini. الارتيريال اركيدز زي ما انتم شايفين هنا simple، بينما هنا complex. الفاتي تيشو هنا less amount، فعشانها less amount يعني translucent راح تكون يعني في فراغات شفافة with windows. أما هان dense fatty tissue no windows، ما راح يكون في فراغات. الميكلز diverticulum هاي is the proximal part of the vitello-intestinal duct. vitello-intestinal duct اللي هي تقريبا بتكون في الجنين أثناء يعني هو في بطن It's the proximal part of the vitello-intestinal duct.
وبتروح طبعا مع لما ينولد الجنين تروح، بس بتظل موجودة and present in 2% of the people، يعني في 2% من الناس موجودة فيهم هاي الشغلة، وطولها حوالي 2 إنش، وموجودة 2 feet above the ileocecal junction. مش عارف شنو feet هي بالضبط، بس يمكن الدكتور قصده سنتيمتر، بس يلا مش مشكلة. والتهابها يشبه التهاب الزائدة الدودية Appendicitis. Parts of the large intestine begins at the ileocecal junction، الاتصال بين الإليم والسيكل، and ends in the anal orifice، فتحة الشرج. اللينث تبعها 1.5 متر. هيها طبعا سيكم، ascending colon، transverse colon، descending colon، sigmoidal colon، rectum والانس. المين characters of large intestine فيها أول إشي العضلات اللي هي تينايكولاي 3 longitudinal muscles on the wall. عضلة تبدأ هيهن، هي 1 وهي 2 وهي 3 يعني. و they meet together at the base of the appendix، يعني موجودات يجتمعن في البيس of the appendix، وهيك يتعرفوا عليها على الزائدة الدودية في العمليات الابندكس، إنها فيها 3 عضلات متجمعة عندها. Circulation أو الهاستوريشن because the length of the teniculi is shorter than the true length of the large intestine. طول التينايكولاي أقصر من الطول الحقيقي للأمعاء الغليظة. الابندسايس ابلويكي هاي peritoneal projection، هاي اللي بتكون على الأطراف filled with fat attached to the wall of the large intestine except الابندكس والسيكم والركتم. أول إشي الابندكس والسيكم، وآخر إشي اللي هما الركتم. زي ما قلنا إنه كل ما نزلت لتحت بتقل الفيلاي والماكروفيلاي، no villi and fixed. السيرفس anatomy of appendix position جاي بالرايت إليك فوس، اللي هي أسفل اليمين لتحت. position right إليك فوس. length about 9 cm، طولها حوالي 9 cm. opens in the posterior medial of the cecum 2 cm below the ileocecal valve، يعني تحت ileocecal valve 2 سم. Surface anatomy a point at the junction between the lateral third and the medial 2/3 of a line between the umbilicus and the anterior superior iliac spine. والنقطة هاي اسمها ماكبيرنيز بوينت، العالم اللي اكتشفها اسمه ماكبيرنيز. Position of the appendix. Inflammation of the appendix is a common because it has a narrow lumen، يعني هو التهاب الزائدة الدودية التهاب شائع موجود يعني في الأطفال، في المراهقين، في الكبار، في الكل يعني يجي. Pain of the inflamed appendix is referred to the umbilicus. ليش؟ لأنه الاثنين بيسوي لهم supply T10، زي ما قلنا في المحاضرة الماضية إنه السرة بيجيها supply من T10 nerve، وكمان الابندكس T10 بيسوي لها supply، فالاثنين بيرجعوا للأصل اللي بيسوي لهم supply هو T10 nerve. Identification of the appendix at a surgical operation، في العمليات مثلا إنه فيها 3 teniculi converge at its base. The arrangement of the inflammation begin with the most common، يعني ترتيب appendicitis حسب أكثر شيوعا. الريتروسيكل أكثر شيوعا، بعدين السبسيكل، بعدين البلفس، بعدين البوست إليال، وبعدين آخر شيء بري إليال، أقل واحد يعني بري إليال. البيريتونيوم it's a serous membrane that form a closed sac inside the abdominal cavity. هي الابدومينال cavity، هي البيريتونيوم سوي closed sac inside the abdominal cavity، مغلق. والأورجنز والفيسرا اللي جوا الأبدومين هم انترا أبدومينال but extra peritoneal. البيريتونيال مش حاضنيتهم نجم، بس الأبدومين هم موجودات جوا الأبدومين. Peritoneum it's divided into 2 layers parietal and visceral. parietal هي الخارجية والvisceral هي الداخلية. The peritoneal cavity is a potential space between the 2 layers، اللي هي
هي peritoneal cavity بين البرايتن والفيسرا between two layers containing a thin film of serous fluid. thin film of serous fluid اللي هي بتسهل عملية حركة المواد. الأسايتس اللي هي abnormal collection of excess amount of fluid in the peritoneal cavity. إذا كان يعني السوائل زيادة موجودة في البريتونيال كافيتي هاي اسمها ascites. الfunctions تبع البريتونيوم it contains a thin film of serous fluid which facilitates the movement of viscera. بتسهل حركة المواد الداخلية. it localizes the infection and prevents its spread. تمنع انتشار العدوى خليها بمكانها. peritoneal folds storage of fat بتخزن الدهون و suspend the abdominal organs يعني تثبت الأعضاء. 6 difference in male the peritoneum is completely closed sac يعني مغلق تماما ما في ولا فتحة. أما في الفيميل مفتوح من جهة lateral ends of the fallopian tube. the position of the viscera in relation to the peritoneum. طبعا بعض الأعضاء completely enclosed by the peritoneum بعضهم behind the peritoneum بعضهم ما لهم علاقة بالperitoneum. اللي completely enclosed by the peritoneum اللي هم يجوا تقريبا فوق اللي هي مثلا الليفر الستومك السبلين تحتهم تيجي transverse colon small intestine transverse colon الابندكس الوحيدة اللي جاية متطرفة. other viscera lie behind the peritoneum هذول الثنائيات مثلا الكدني right to left اليوريتر تبع الكدني right to left كمان الاسcending والديسندنج الاسcending جاي right والديسندنج جاي left و other organs not related to the peritoneum. هاي البلينز تبع البادي sagittal plane مثلا لما ياخذ sagittal section هيك ياخذها من عن الجنب يعني هي المعدة مثلا تكون هيك ياخذها يقسمها من النص وياخذها من الجنب زي كمان شوي راح نشوف بس coronal plane أو transverse plane. sagittal section هي اللي ياخذها من الجنب يعني المعدة تكون هيك يقطع ياخذ عن من الجنب هاي من الجنب يعني هي الصورة من الجنب. The peritoneal cavity is divided into two main sacs greater sac و lesser sac greater sac و lesser sac بينهم فتحة اسمها الابيبلويك foramen توصل بينهم فتحة وهاي عشانها sagittal section هاي شو هي المنطقة هاي lesser curvature وتحت greater curvature. بس لما تكون مثلا ماخذها من الكورونال سيكشن مثلا بتكون هاي الليسر كيرفتشر وهي الجريتر كيرفتشر بس هاي عشانها الساجيتال هاي الليسر فوق والجريتر تحت. وهيك خلصنا المحاضرة إن شاء الله تكونوا استفدتوا وموفقين إن شاء الله. يعطيكم ألف عافية. السلام عليكم ورحمة الله.